السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. اي هاكم ما تقولوش بلي انا بعت لك. ها ما تخافش ما تخافش، كلمة رجال مالك تمسخرون. اي صح، ايام بعد يا رجل رجل. الزح ثقيلة بصح. ما عندكش واحد ولا يجي يديني ولا شيت. تضل وقرب في الوقت اللي حصل، ما تبانيكش وما تخافش وقف راك راجل. عم كورونا الغز دمرك تاكل، اول ما فيهاش عندي عم ماشي تشرب. اضربك وشحال فيها اللش، امبوسيبل نجري وشكرها فوق ظهري حطها واعطيها. مش كيفاه ندخل بلا بها، مكاش وين نخزن الحالة مكشوفة. خصني خطة كل شوية متحوفة، خصني كذبة وقلبا ندير لهم مزيد. خصني خرجة وهربت تكون فت في طوى مازال يقرب، ما عندي كيف نهرب. شوف اقوش كاين صورة ماشي عالي، ما تخافش خليش كرا صوتي هاني. شوف اضربت وعد خلى اللوطو، مكاش كيفاه نسبق البيطو. سيناريو فاشل دامي جيب مشاكل قوري، تجي لي ينقلو عمي البوليسي عندي اما مريضة. سميت المكاش والدار منفوضة، قول يقول القاضي في دروة محفوظة. عقلي بلوكا وكل فكرة مرفوضة، كملوا لي الافكار اواش ندير. عقلبي حبس لي وعرقي سال، كرعية جمدي في المحال. خوفك لا دماغي تعطل، عقلي ديتكتا ايرور. صدعني صوت الجيو فار، بتوصل لي سيترو طار. يا ربي واستر، يا ربي واستر. L'ambulance. ريحتي.